السلام عليكم الأحباب ومرحبا بكم. كما عودتكم مع الأكرم كل يوم جديد. L'équipe تبعونا مليح في هذا الفيديو، كاين بزاف des références دخلوا جدد، la variété عندنا من كلش. كيما راكم تشوفوا les références تاع Realme كامل راهم متوفرين عندنا، bien sûr في ال Honor X9c، واليوم دخلت ال X9b. Redmi ثاني les références كامل ثاني عندنا، Vivo les références كامل ثاني عندنا. كوندور درنا لكم فيديو نهار الخميس، عطينا لكم التخفيضات اللي فيه و les références تاعو كامل راهم عندنا، والمسابقة تاع كوندور مازالت مستمرة. Les prix تاع كوندور كيما راكم تشوفوا، واي client يشري كوندور راح يشارك معنا في المسابقة. بدون إطالة تبعونا مليح في هذا الفيديو، راح نختار عليكم واحد خمسة ولا ستة les références مع الأسعار والمواصفات. الهاتف الأول اللي راح نسبقو فيه Realme C71، هاتف ولا أروع، batterie تاعو 6000، سرعة الشحن تاعو 45 واط، IP64. نحكيو على هاتف مقاوم للصدمات، للماء، design باهي بزاف وفيه les couleurs. في الوقت الحاضر دخلتنا هذه ال vert، deux caméras 50 ميجا بيكسل. واش فيه؟ فيه 256 la mémoire، la RAM تاعو 8 plus 16 تولي 24، NFC. هاتف جديد لسنة 2025، أول مرة نجيبوه، والسعر تاعو 3550 ويجي معاه l'accessoire كامل. يحوس على تليفون haut de gamme، S25 Ultra، S24 Ultra، نقص السعر نتاعهم وعندنا فيهم les couleurs. S25 Ultra عندنا فيه في ال bleu وال titanium، والسعر الجديد تاعو هو 20 مليون و500. S24 Ultra عندنا فيه في ال noir وعندنا فيه في التيتانيوم، والسعر الجديد تاعو هو 16 مليون و500. بزاف ناس اتصلوا بينا وسقساو على ال Note 14 Pro، راهو متوفر عندنا وتليفون هايل. نحكيو على هاتف 2025، design باهي، 200 mégapixels l'appareil photo تاعو، مواصفات تاعو كبيرة، MediaTek G100 Ultra، batterie تاعو 5500، écran AMOLED وشاشة منحنية، والسعر الجديد نتاعو هو 4 ملايين و950. هذا l'équipe كنا نبيعو فيه حتى 5.5، 5600، 5700. Note 14 ثاني نقص السعر نتاعو وعندنا فيه les deux versions، عندنا فيه 256 la RAM 8 وعندنا 128 la RAM 6. 256 la RAM 8 دخل بسومة جديدة اللي هي 3850، و 128 la RAM 6 تاعو راه يدير 3200. هذا ما كان l'équipe، ما نطولش عليكم، كل يوم ندير لكم 5 6 références، الباقي كلش راه متوفر عندنا كما راكم تشوفوا. Reno 12 Pro ب les couleurs ودخل لي فيه la RAM 16. A2X 5G كان ماهوش كاين، دخل ثاني اليوم. ال Ace، ال A3 Pro وال A40. Voilà Reno 12 في la RAM 16 512 ثاني راهو كاين. اي معلومه اتصلوا بنا على الرقم 05 60 90 92 00. Bien sûr ثاني les références تاع سامسونج ثاني كامل راهم عندنا، ال A55، 6، M55، ال A16، F55. بي ثاني نزيد اضافه، tablette Tab A9 وال A9 Plus ثاني راهم كاينين، 128 la RAM 8. Infinix ثاني les références تاعها كامل ثاني راهم كاينين، Smart 9، Hot 50i، بيع بالجملة تجزئة عند محل أكرم فون. Les références تاع ايتا ثاني كاينين، ثاني ال Tecno ثاني راهو بقوة. هذا ثاني عندنا، نحكيو على هاتف مقاوم للصدمات، Spark C30s، و bien sûr في ال Ice. انتظرونا غدا باذن الله ندير لكم فيديو ثاني على الهواتف المستعمله. ربي يجازيكم خير، دمتم اوفياء لنا، سلام.